عليكم. النهارده هعمل لكم محشي جميل وجديد جدا على مطابخنا. محشي بنكهة الفحم. ايوه يا جماعه، بنكهة الفحم تحفه، والطعم بجد حكايه. اتمنى ان انتوا تجربوه. طبعا هنقول دلوقتي المقادير مع بعض. طبعا هو بيحتاج بصل، المحشي عامه بيحتاج بصل كتير. ودي خضره عباره عن كزبره وشبت وبقدونس، رابطه من كل نوع. والمحشي المشكل عبارة عن بتنجان وفلفل وطماطم وبطاطس وبصل وورق عنب. وعلى فكرة هما يتعملوا كلهم في حلة واحدة علشان هياخدوا كلهم من نكهة بعض. وبرضو مش هنحط على الورق العنب، طبعا كنا دايما بنحط عليه عصير الليمون، طبعا مش هنحطه خالص دلوقتي. الطعم بجد مختلف ومميز جدا وجميل جدا، ان شاء الله يعجبكم. وطبعا دي صلصة طماطم انا مفرزناها في الفريزر. طبعا هي موجودة على وصفات منى جودة على الفيس، على صفحتي على الفيس. وعملتها اكتر من مرة، بجد روعة وجميلة وموفرة جدا وسهلة جدا ان انتي تعمليها في اي طبخة، وبتوفر عليكي كتير وقت ومجهود وكل شيء. وطبعا الطماطم دلوقتي يا جماعة رخيصة، يعني نستغلها علشان في الشتاء هتغلى كتير. دول كوبايتين رز على حسب مقدار المحشي اللي انا هعمله. وطبعا الزيت ده اساسي في المحشي. وطبعا هنيجي بقى للتوابل اللي احنا هنحطها على المحشي. معلقة صغيرة كزبرة ناشفة، معلقة كمون صغيرة، مكعب مرق، ربع معلقة فلفل اسود، نص معلقة صغيرة سكر علشان يعادل الطعم مع الصلصة ويمنع الحموضة، ورشة ملح، لان طبعا لازم نعادل، لازم ناخد بالنا من نسبة الملح لانها هتبقى موجودة في الصلصة وهتبقى موجودة في مكعب المرق. يلا بقى نبتدي. دلوقتي يا جماعة انا حطيت الزيت، هبتدي احط جزء من البصل، مش هحط البصل كله، هحط مثلا جزء من البصل. وعلى فكرة البصل دوت انا برضو عاملاه في الكبة ومفرزناه. هحط منه حبة صغيرين بس، وهصفر البصلة. وطبعا زي ما انتوا عارفين المحشي بيحب الإدام كتيرة، اللي هو الزيت او السمنة او اللي انت تحبيه. يعني المحشي علشان يبقى صح لازم نعمله على اصوله. هو بيحب الزيت كتير او السمنة البلدي كتير، يا سلام. تمام كده. هحط بقى الطماطم. شوفوا الطماطم يا جماعه روعه. اتمنى ان انتوا تخشوا على صفحتي بجد وتجربوها، روعه روعه. وهحط السكر طبعا والملح ومكعب المرق. مش هتاخد كتير. طب انت عملتي الصلصه دي ازاي؟ انا جبت الطماطم، شلت الحته بس اللي فوق، وبعد كده عملتها 4/4 وحطيتها تتسبك مع نفسها من غير اي حاجه، وحطيت عليها معلقتين ملح كبار على كل 5 كيلو طماطم، معلقتين ملح كبار. وبعد كده بعد ما الميه بتاعتها اللي هي بكتها وبعدين شربتها خالص، رحت جايبه الهاند بلندر ورحت ضرباها. بعد ما ضربتها رحت مصفياها بالمصفى، وبعد كده حطيتها في اكياس وبستعملها. وشوفوا يا جماعه دلوقتي المنظر بتاعها عامله زي الصلصه، تحفه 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 بجد. هحط بقى بقيه المقادير كلها وارجع لكم تاني. طبعا يا جماعه الطماطم خلاص اتسبكت، حطيت الرز وحطيت الخضره. في تكايه مهمه جدا لازم نعملها، بنحط على البصل الكزبره الناشفه والكمون والفلفل الاسود، وبعد كده نضربه شويه. وبعد كده نحطه على الخلطه. طب فين تركه الفحم؟ ثواني.
كده خلاص اهوت. دي فحمايه انا كنت مسخناها قوي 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 قوي، وادي ندعه زيت احطها عليها وهقفل وارجع لكم تاني. خلاص كده يا جماعه، احنا كده حطيناها، اخدت نكهه الفحم الخلطه كلها. مش عايزه اقول لكم والله هيعجبكم جدا جدا جدا، وهتعملوه دايما على طول، وفي العزومات بيبقى روعه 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 بجد. هنبتدي بقى نحشي الخضار كله. وانا هحشيه في نفس الحله اللي انا عملت فيها الصلصه، ومش هغسلها من مكان الصلصه علشان تاخد كل النكهات اللي كانت موجوده في الصلصه اللي احنا عملناها. هحشي المحشي كله وارجع لكم تاني. خلاص كده يا جماعه، احنا حشينا المحشي. طبعا المشكل بتاعنا حطيناه كله مع بعضه في الحله اللي احنا سبكنا فيها الطماطم. ودي صلصه اتبقت من حشو المحشي، كان فيها شويه رز طبعا انا صفيتهم. الصلصه دي طبعا استحاله ان انا ارميها. طبعا هنحطها على الشوربه اللي احنا هنسوي فيها المحشي، سواء مثلا شوربه بط، فراخ، لحمه، مرقه دجاج، اللي انتوا يعني اللي انتي تحبيه. وبعد كده بعد ما نسويه وبعد ما يستوي خالص هنحط عليه معلقه سمنه بلدي من بتاعتنا. وبعد كده هوريك التركايه الاخيره في الشكل النهائي بتاعه. بس كده يا جماعه المحشي استوى. طبعا التركه الاخيره بتاعته بقى ان احنا هنحط الفحم وهنحط عليه سنه زيت وهنغطي عليه، وهوريكم بقى بعد الغرف. ده يا جماعه الشكل النهائي بعد ما احنا حطيناه في الطبق. طبعا تحفه، والريحه روعه، والطعم حكايه. اتمنى ان انتوا تجربوه بجد، هيعجبكم جدا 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 جدا. وقولوا لي رايكم، والسلام عليكم.